السلام عليكم. السلام. ممكن تولع؟ تدخن انت؟ ممكن تولع؟ ممكن ولا بس تدخن؟ أول مرة. أول مرة بتدخن؟ إيه. ليش؟ يا رجال ليش بس تدخن؟ مو زين التدخين. لا دوق تعب دوق سنين ليش؟ عندك سنين لا مو زين. كم عمرك انت؟ أنا 12. وليش تدوق سجاير؟ أول مرة. لا. الدوق مو زين. مو زين. انت لو تقرا على الباكيت شو مكتوب؟ يجيب سرطان، هذا يجيب سرطان. السرطان شو يسوي؟ لا. تفضل. شو Mm-hmm.